احكي لنا بيبر كشكان كش بيبر كشكان مش فيش طيارات جايه انا قاعد من بعد التربيه تاعت يبغى غير على الطلاب تاعي. ما جيت لانه انا عندي واحد هكذا شغل كورس عالي قاعد فيه عري. انا صوتي ديري الطياره جالس من ثم هبطت بالجناح تاعها قاصد بالجناح قاصد ديريكت بالجناح ثم كيش علت في النار في الاخر هذاك تسمى خلاص لك تربي وخلاص صوتي شاهدوا. الحمد لله على السلامة. ما